السلام عليكم. في هذا الفيديو نتعرف كيف نسجل في منصة fiverr.com. طبعا فايفر هو منصة بتعتمد تقديم الخدمات عكس اللي هي أبورك وفريلانسر الإنتاج. ناس تقدم لهم بروبوزلز، يعني أنت بتعرض خدمات والناس بتصير تجيك لحد عندك. طيب نعمل جوين، نيجي هون نكتب الإيميل، continue user names. نحط الاسم. تجي هنا بروفايل، طيب أنا فريلانسر اللي هو إيش مثلا information technology. مثلا نيجي للسوفت وير هنا save changes، نيجي هنا مثلا نضيف الصورة، نيجي هنا على الإيميل نعمل activate. ممكن نضيف كورسات إلك، هم نضيف الوصف تبعك مثلا هيك. باللغات هنا English level مثلا. عندنا البيسك الكونفرسيشن اللي هو إشي بسيط أنت تقدر تتحدث في اللغة وأنت محترف في اللغة. هذا طبعا للناس اللي انولدت بتحكي اللغة هذه، مثلا conversational. طيب ممكن نضيف طبعا كمان لغات. وأنا تكون هذه ممكن أنا طبعا نضيف رابط السوشيال ميديا تبعتك. سكيلز هنا مثلا زي ما اندرويد اكسبيرينس مثلا اكسبرت بتضيف وهكذا. education التعليم بتضيف اللي هو مثلا اللي هي فلسطين، نضيف الاي او جي. وصلت لآخر.
هي تصير هذا الشهادات اللي عندك، الجوائز اللي كسبتها ممكن تضيفها وبس. وهنا هيك بتيجي هنا بتقدر تضيف اللي هم ايش الخدمات تبعونا. هنا هيك تقدر تضيف اللي هو ايش الانفورميشن تبعونا، شكل لازم نضيفهم قبل ما نضيف الصورة المفروض الضغطات. طبعا باقي المعلومات كلها عبالة لحاله. تمام continue. بعد ما تخلص الرسمة انفو تيجي هنا بتضيف التخصص تبعك. احنا حاليا برمجة فيكون programming and teach. نيجي هون هو desktop application mobile apps and web من سنة مثلا نقول 2016 2018. تمام. اندرويد اكسبرت هذا تمام جاهز اخذناه عشان من الاول. الشهادات تبعتك والاوردز. تمام. شوي لازم نضيف اكتر من سكيل. تمام. نضيف هذا هو معنى programming teach أو خلينا من هذه نفسها. نضيف مثلا اللي هو databases ونضيف web programming. تمام. ها ممكن تضيف المعلومات اللي هي التواصل الاجتماعي تبعونك وانت كنت مبرمج تضيف ستاك اوفرفلو جيت هاب. طيب هذا نضيف رقم الجوال. هذا الايميل احنا فعلناه فخلاص تمام. ممكن نكمل بدون هيك. edit بروفايل نشوف ايش الشغلات الناقصة. لازم نضيف اللي هم social networks phone number profile certificate وبيرسونال ويب سايت عشان ايش يكمل 100%. هذا تمام. هيك نكون خلصنا فايبر. وبعد ما تقدر تخلص المعلومات هذه تضيفها تيجي بتقدر تضيف اللي هم الخمسات تبعونك أو الفايلز. طبعا هو مش خمسات بالمرة، الأسعار فيه عادية جدا بس اسمه فايبر. تقدر تضيف صورة ووصف عن الإشي اللي هتعمله. وفي عندك خطط هنا ستاندرد بيسك وبريميوم. بس هيك خلصنا فايبر.